Donc, salam alaikum. Donc, اليوم غنبداو السيري نيميرو 2 فيها 3 زيكزيرسيس. دونك غنبدا نصعب شويه. دونك تنخدمو تمارين منوعين شويه باش تفهم. يعني الا تحملت انا في السيري الاولى كنا خدمنا ان كاري في 4 شارج، كنا خدمنا عاوتاني دومي سيركل لا ان سيركل ياك ولا لا لامدا ني با كونستانت. دابا غنخدمو عاوتاني دو شارج. تنطي مزيان. Exercice numéro 1. اش قال لك؟ Considérons deux charges ponctuelles quelconque Q1 et Q2 placés en A et B, respectivement d'abscisse x égale à moins A et x égale à 2A, avec A positif والمنظم ديال EX هو A. مزيان. عطيك هاد الفيغور هذا. دونك عطيك البوان A l'abscisse ديالها هو moins A، la charge ديالها هي Q1 كي دايره بوزيتيف، وعطيك البوان بي ياك لابسيس ديالها هي 2 اش ولا شارج ديالها كي 2 بوزيتيف، وعطيك البوان او سونتر ديال الغوبير سويفون او اكس. هذا هو لو فيكتور يونيتير او اكس. دونك عندك 4 كيسيون. شنو هي لا بروميير كيسيون؟ écrire l'expression du champ électrostatique E ديال O، E في البوان O créé en O par les charges QA et Q2. Deuxième question, écrire l'expression du potentiel électrostatique V de O, créé en O par les charges Q1 et Q2. Troisième question, on place en O une charge ponctuelle qui est 0. يعني في البوان O نحط واحد كي 0 ياك. Déterminer la norme de la force F qui s'exerce les charges H Q1 et Q2 sur Q0. À quelles conditions portant sur Q1 et Q2 la force F est-elle nulle؟ دونك بالنسبة دونك غنصور لكم هادشي وغنصيفطو لكم في الجروب. متفقين ولا لا؟ دونك بالنسبة اش الريبونس؟ لاحظ معايا مزيان. دونك أول حاجة عاود رسمت لك لا فيغور. دونك البوان A ها هي، بوان بي، بوان او، ياك متفقين. دونك شنو هي لا بروميير كيسيون؟ قالك ليكسبريسيون دو شون الكتروستاتيك او في البوان او كريي اون او. اول حاجه دي علاقه ديجا بيناها اون سي كو اش لو فيكتور او هنا ما كاين لا لانتيغرال، ما كاين لا دي كيو لا والو. عندك شارج بونكتيال تنخدمو بكي، تنخدمو بلاصون، صافي ولا لا؟ دونك شنو هو لو فيكتور شون الكتروستاتيك او بوان او؟ هو E هو le vecteur champ électrostatique créé par la charge A sur O, plus le vecteur champ électrostatique créé par la charge P sur O. Donc la somme, علاش درنا la somme؟ حيت عندك distribution discrète، يعني عندك 2 charges 3 charges 4 charges. العلاقة ديال E هي هادي ديمونطرينا عليها في شابيتر 1. شنو هي E؟ هي 1 sur 4 P epsilon 0 Q على R au carré S suivant U. شنو هي E ديال لا شارج A ياك ولا لا créé par la charge A sur O؟ هي 1 sur 4 P epsilon 0 QA، لا شارج ديال A هي QA على AO au carré، يعني لا ديستانس من A حتى ل O. شنو هي لا ديستانس من A حتى ل O؟ راه هي A، حيت لا ديستانس ديما بوزيتيف. لا ديستانس AO راه هي A. سويفون EX، كي اللي غيقول لي علاش سويفون او اكس؟ علاش سويفون اش او اكس؟ وتصنت لي مزيان. اش قلت لك انا؟ اش قلت لك؟ هاد لا شارج كيو ا بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ لا شارج في البوان ا بوزيتيف، وكما قلت لك الا كانت لا شارج بوزيتيف او تيكون سو كونفيرج ولا سو ديفيرج؟ غيكون اش سو ديفيرج. دونك بما ان كيو واحد بوزيتيف او ديال ا غيكون اش؟ غيكون بحال موكا. انا نرسمهولك، انا غنرسمهولك. دونك غيكون اش او ديال ا ها هو او créé par le point A sur O. علاش او دو ا créé en O؟ علاش اش غادي في هاد لو سونس؟ حيت هادي بوزيتيف، وقلت لك بما ان كي واحد بوزيتيف دونك لو فيكتور شون الكتروستاتيك سو ديفيرج، يعني غيبعد. شوف لي الثانيه، الثانيه هادي حتى هي كي دايره بوزيتيف،
يعني او ديالها في البوان او غيكون سو كونفيرج ولا سو ديفيرج، غيكون سو ديفيرج عاوتاني، ولكن غيكون تيشوف الجهه الاخرى. دونك شناهي هادي؟ هي او créé par le point P sur le point O. متفقين ولا لا؟ يعني بما ان دي بوزيتيف او ديالها غتكون تتبعد عليها، بما ان هادي بوزيتيف او ديالها غتكون غتبعد عليها، صافي ولا لا؟ دونك لاحظ معايا مزيان، رد البال، ما كنتيش فاهم كنتي حافظ راه غتقولب، حافظ غتقولب، فاهم ما غتقولبش. يعني او ديال ا راه سويفون او اكس، اما او ديال بي راه سويفون موان او اكس، حيت هادي بوزيتيف او ديالها غيكون سو ديفيرج، غيكون سويفون اي ولا سويفون او اكس. هادي بوزيتيف دونك غيكون او ديالها سو ديفيرج، غيبعد عليها غيكون سويفون موان او اكس. هاهي دونك شناهي او ديال او؟ هي لا سوم ديالهم. دونك شناهي هادي كامله؟ هي او دو ا، وشناهي هادي كامله؟ هي او دو بي، وكاينه واحد موان، رد البال. شناهي ا او؟ هي ا. شناهي لا ديستونس ا او؟ هي ا. شناهي لا ديستونس من ا حتى لاو؟ هي ا. شناهي لا ديستونس من بي حتى لاو؟ شناهي لا ديستونس من بي حتى لاو؟ شحال؟ هي 2 حيت او راه زيرو، اكس ديال او راه هي زيرو. دونك مزيان صافي، هي 1 سور 4 بي ابسيلون زيرو كيو واحد. شناهي كيو ا؟ هي كيو واحد. شناهي ا او او كاري؟ هي ا او كاري. شناهي بي او؟ هي جوج ا مع او كاري غتولي 4 ا او كاري سويفون موان او اكس. عملنا ياك نلقاو او ديال او هي 1 سور 4 بي ابسيلون زيرو ا او كاري فاكتور كيو 1 موان كيو 2 سور 4 سويفون 1 سويفون او اكس. يعني هنا فين غتقولب؟ غتقولب في لو سونس ديال او، و سويفون او اكس ولا سويفون موان او اكس. دونك كيما قلت لك خاص تعرف امتى او يكون سو ديفيرج، الا كانت هادي بوزيتيف ولا كانت نيجاتيف غيكون سو كونفيرج. يعني رد البال. بالنسبة دوزيام كيسيون سهلة، دوزيام كيسيون déterminer l'expression de potentiel électrostatique في ديال او. علاقة سهلة. دونك العلاقة هادي شنو لو بوتونسيال ياك في واحد بوان؟ هي 1 سور 4 بي إبسيلون 0 كيو سور ار. هذا سكالير ما فيه لا سويفون او لا سويفون حتى شي حاجة أخرى، صافي ولا لا؟ شنو لو بوتونسيال اش كريي اون او؟ هو لو بوتونسيال اش كريي بار لا شارج ا plus le potentiel créé par la charge P. يعني تنديرو لا سوم حيت عندك بونكتيال هذاك الشيء. شنو هي في دو ا؟ هي 1 سور 4 بي ابسيلون 0 كيو ا لا ا او كاري. لاحظ ار شنو هي ار؟ هي ا او. شنو هي ا او؟ هي ا. بالنسبه في دو بي هي 1 سور 4 بي ابسيلون 0 كيو بي على بي او. لاحظ ديما تناخدو اش المسافه ما بين اش ما بين لا شارج اش بي ولا شارج او. هنا تناخدو المسافه ما بين لا شارج او لا شارج او. شنو هي المسافه من بي حتى او؟ هي 2 صافي. غنجمعوهم عادي، هاي جمعناهم غنعملو ب 1 سور 4 بي ابسيلون 0 ا. دونك تعطيني هادي. دونك هذا هو لو بوتونسيال كريي اش اون بوان او. بالنسبه تخوازيام كيسيون ياك، بالنسبه تخوازيام كيسيون calculer la norme de F qui s'exerce les charges Q1 et Q2 sur Q0. سهله. دونك شنو هي العلاقه اللي كنا ديجا درنا في الكور؟ لا فورس الكتروستاتيك اف ايكال ا كيو 0 فوا لو شون اش ولا لو شون الكتروستاتيك كريي او بوان او. صافي ولا لا؟ هنا خاصك ترد البال. دونك كيو 0 ها هي كيو 0. او ديال او راه ديجا لقيناها، ها هي عوضتها، هي 1 سور 4 بي ابسيلون 0 ا او كاري فاكتور كيو 1 موان كيو 2 سور 4. متفقين ولا لا؟ لاحظ هنا كيو 0 ما عطيتكش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، ماشي شغل، ما عندها حتى شي اهميه السين ديالها في هذا التمرين. يعني لاحظ حنا بغينا لا نورم. شنو هو لا نورم ديال واحد الحاجه مضروبه في او اكس؟ شنو هو لا نورم ديال او اكس؟ هو 1. يعني اول حاجه هذا بوزيتيف خرجوا، ها هو خرجوا عادي، ولكن حنا كيو 0 عامل كيو 1 ناقص كيو 2 على 4 دخلنا عليها لا فالور ابسولي. يعني لا نورم، لاحظ لا نورم ديال واحد الحاجه سويفون او اكس ياك ولا لا هي القيمه المطلقه ديال ديك الحاجه. الا كانت هذيك الحاجه بوزيتيف راه تبقى هي نفسها، الا كانت ديك الحاجه نيجاتيف غنديروا ناقص ديك الحاجه. متفقين ولا لا؟ اما انا ما عرفناش كي زيرو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، ما عرفناش لو سين ديال هذا. اما هذا راه بوزيتيف نعاد نلحق نخرجو ماشي مشكل، وندخل لا فالو ابسولي على كي زيرو. يعني شنو هو لا نورم ديال اف؟ غنحيدو او اكس وغنديرو لا فالو ابسولي ديال هذا كامل. صافي ولا لا؟ وبما ان هذا بوزيتيف راه غنخرجوه. هو خرج ارش. السؤال رقم 4 قال لك عطيني لا كونديسيون كي بور سور كيو 1 اي كيو 2 سي اف اي نول.
امتى تكون اف اي نول؟ شوف لي هادي، بغينا هاد اف ايكالا فيكتور نول. انت بور كو اف ايكالا كيو زيرو عامل 1 sur 4 بي ابسلون 0 ا او كاري فاكتور كيو 1 ناقص كيو 2 على 4 سوفون اكس. امتى يكون هذا كامل ايكالا فيكتور نول؟ هذا راه ديفيرون دو فيكتور نول، دونك خاص يكون كيو 1 ناقص كيو 2 على 4 ايكالا 0، دونك خاص يكون كيو 1 ايكالا كيو 2 على 4. يعني باش تكون اف ايكالا فيكتور نول خاص يكون كيو 1 ايكالا كيو 2 على اش على 4. دونك هذا هو ليكزارسيس نيميرو 1 ياك ولا لا؟ ليكزارسيس نيميرو 1 بالنسبة سيري اش نيميرو 2. دونك هايا دونك لقينا دو زيكزارسيس. دونك هذا هو ليكزارسيس الثاني ياك، غنخدمو بان سيغمون ا بي، وغنخدمو ليكزارسيس 3 ياك ولا لا؟ غيكون على شكل دوفوار. هو عندك اش ان سيركل بحال قبيله، ولكن في البوان بي البوان ام كاينه هنا. هذا شويه صعيب التمرين هذا.